بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فهذه الحلقة 22 بعد 400 في موضوع الخالق، وهي بعنوان الحبك صور كونية تسبح الله. طرح العلماء سؤالا عن شكل الكون، ما هو شكل كوننا الذي نعيش فيه؟ فبعدما اكتشفوا أن مجرتنا ليست هي الوحيدة في الكون، وجدوا أن الكون مليء بالمجرات، وأن هذه المجرات تصطف على ما يشبه خيوط النسيج. المجرة هي تجمع من النجوم يحوي أكثر من 100,000 مليون نجم، ومجرتنا هي مجرة درب التبانة، وتحوي هذا العدد الهائل من النجوم. ولو نظرنا إلى السماء في ليلة صافية فإن معظم النجوم التي نراها تنتمي إلى هذه المجرة، ولكن هذه المجرة ليست هي الوحيدة في الكون، إنما هنالك أكثر من 400,000 مليون مجرة. هذه المجرات تتوضع كما كان يعتقد العلماء عشوائيا، يعني ظل الاعتقاد السائد أنها تتوضع عشوائيا وليس هناك أي نظام يربط بينها. ولكن في العام الماضي قام علماء من الولايات المتحدة الأمريكية ومن كندا ومن ألمانيا بأضخم عملية حاسوبية على الإطلاق. كان الهدف من هذه العملية معرفة شكل الكون، ولكن هذه المهمة تطلبت تصميم كمبيوتر عملاق هو السوبر كمبيوتر. السوبر كمبيوتر هو جهاز كمبيوتر عملاق يزن أكثر من 100,000 كيلو غرام، وهذا الجهاز يحتاج إلى مبنى ضخم وتكاليف باهظة. والعجيب أن سرعة هذا الجهاز في معالجة المعلومات أو البيانات أنه ينجز في ثانية واحدة ما تنجزه الحاسبات الرقمية العادية في 10 مليون سنة. فتأملوا معي ضخامة هذا الجهاز الذي سموه العلماء بسوبر كمبيوتر. لقد أدخل العلماء عددا ضخما من البيانات حول هذا الكون، فأدخلوا بيانات حول أكثر من 10,000 مليون مجرة، وبيانات حول الدخان الكوني، وبيانات حول المادة المظلمة في الكون. وبقي هذا الكمبيوتر العملاق وعلى الرغم من سرعته الفائقة بقي شهرا كاملا في معالجة هذه البيانات. وكانت الصورة التي رسمها للكون تشبه تماما نسيج العنكبوت. إن الذي يتأمل هذه الصورة وما فيها من نسيج محكم يلاحظ على الفور أن المجرات لا توضع عشوائيا، إنما تصطف على خيوط طويلة ودقيقة، ويبلغ طول الخيط الواحد مئات الملايين من السنوات الضوئية. عندما رأى العلماء هذه الصورة أدركوا على الفور وجود نسيج محكم في السماء، فأطلقوا مصطلح النسيج الكوني. بدأ العلماء بعد ذلك بدراسة تفاصيل هذا النسيج، وبدأوا يصدرون أبحاثا ومقالات حول هذا النسيج، ومن أهمها مقالة بعنوان كيف حبكت الخيوط في النسيج الكوني. وقد لفت انتباهي في هذا البحث أن هؤلاء العلماء يستخدمون الكلمة القرآنية ذاتها، يستخدمون كلمة واف باللغة الإنجليزية، وهي تماما تعني حبك. وأدركت مباشرة أن هذه الآية تصور لنا تماما هذا النسيج في قوله تعالى والسماء ذات الحبك. يقول الإمام الزمخشري رحمه الله والسماء ذات الحبك إذا أجاد الحائك الحياكة قالوا ما أحسن حبكة. إذن الإمام الزمخشري تحدث عن نسيج تم حبكه بإحكام. والإمام القرطبي تناول هذه الآية أيضا وقال فيها ألم تر إلى النساج إذا نسج الثوب فأجاد نسجه يقال منه حبك الثوب يحبكه حبكا أي أجاد نسجه. ولكن الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى له تفسير جميل وعجيب ويطابق 100% ما يقوله اليوم علماء الغرب. فالإمام ابن كثير يقول والسماء ذات الحبك أي حبكت بالنجوم. ولو تأملنا المقالات الصادرة حديثا عن هذا النسيج نلاحظ أن العلماء يقولون إن الكون حبك بالمجرات. إلى هنا ونكمل في الحلقة القادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.